مسيك بالخير. هذه المشاركة طبعا من كلمات الشاعر سليمان مبارك الحويطي، أمس عليه بالخير، ومس على أخوي غصاب مبارك الحويطي، أمس عليهم بالخير. يقول فيها: يا صاحبي أرجوك كف الرسائل، البال ضايق وانت لزيد ضيقة، ما بيك ترسل عن طريق الموبايل، قلبي ترى بعض الرسائل تعيقة. يا صاحبي أرجوك كف الرسايل، البال ضايق وانت لا تزيد ضيقة، ما فيك ترسل عن طريق الموبايل، قلبي ترى بعض الرسايل تعيقة. الحظ مايل وانت لا تصير مايل، لا تزيد هم قلبي كانك صديقة، ارحم محب في قامي تخايل، حتى بنومه صرت انت رفيقة. البارحة جيتي وانا صرت قايل، اهلا هلا بلي لفى من طريقه، فزيت انا من النوم والقلب جايل، مدري انا في حلم ولا حقيقه. يا ليت حلم الليل ما كان زايل، بلكي بتشفى جروح قلب عميقة، مر البلاء هالحلم ولع فتايل، لما غدت بالقلب مثل الحريقة. جميل أبو غليون، عشت والله. مر البلاء هالحلم ولع فتايل، لما غدات بالقلب مثل الحريقة، ما عدت افكر ليه البعد طايل، ليه الظروف عن المواصل معيقة. يا صاحبي ارجوك كف الرسايل، البال ضايق وانت لا تزيد ضيقة، ما بيك ترسل عن طريق الموبايل، قلبي ترى بعض الرسائل تعيق. الله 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 الله.